دتلعب وياه وقال ملعب. اي والله ضربني وخلى بالدلال ملعب. لو ان اهل الهوى يسوون ملعب اعوف الهدف بس يهجم علي، اعوف الهدف بس يهجم علي. اي ابو شاهين اريد التش تتدلل بخدمتك، تريد التش انتششك. اريد اسبوع كامل ما يعني ما اصعد، ارد يعني اسولف وهذا. الصراحة شباب ارد اسولف واضحك، ضايج والله يعني. نصعد وجولات وصوتي يروح، ما اريد العب جولات صراحة، ما اريد العب اي جولة. اصعد حلوة الجولات، لا حبيبي والله جولات حلوة بالنسبة من الشاهدها، بس انا اتعب من الصياح، عرفت؟ تليفون واحد للعيالة ولا مشهور بالتيك توك يقدر يفوز عليه، قسما بذات الله. بعد قسما بذات الله تليفون واحد للعيالة، اتحدى اكبر واحد بالبرنامج يفوز عليه، بس انا ما اريد، عرفت شلون؟ ما اريد. اي والله هذا اللي يعني. ابو شاهين ايش وقت تنزل المسدس؟ يا مسدس حبيب قلبي، يا مسدس هذا، يا مسدس ليوس حبيب قلبي، عالم فالفو. المسلسل وين؟ المسلسل صارت اشكال بين الممثلين ووقفنا الحلقات، وقفناها. اي والله صار اشكالات وصار زعل بين الممثلين. يعني انت اليوم تسوي مسلسل لزرع الابتسامة بوجه المواطن البسيط، يقومون يخابرونك اصدقائك المقربين اريد امثل. يابا شلون تمثل؟ غير عندك مثلا كاريزما للتمثيل؟ لا، يسوي ادوار. حبيبي سيزر داني فدوى قلبك يا سيزر، يسوي ادوار يعني انا ما مقتنع بيها بصفتي فنان ومخرج ومنتج وسيناريوس، ما مقتنع بيها، فما اقدر اجامله، ما اقدر اجامله. اقول له مثلا انت بعد ما تقدر تكمل بهاي المسلسل، يزعل. ليش؟ ابو شاهين اريدك تعينني. وين اعينك حبيبي؟ رئيس وزراء اني، رحمه لوالديك. شباب احنا اخوان نسولف ونضحك وفي مال.